Ici, codage pour serpentin. Tu compris? Bon, c'est bon دروك هنايا نديرو لها هكا. Comme ça, on va ouvrir. هاي هاي نحطوها. ما نقيسوهاش في الارض هذه دراهم. ايوا دروك نروحو نسيوها. اروح اروح. ايوا هذه تجينا هنايا. يا درا ثاني شي ولا عوجه؟ ها؟ هاي مليحة. زجاجة. يا ودي من بعد نقول لك كي نفطرو نقول لك. جاي. هيا نقطعوه هنا دروك. يا درا كي خرج؟ خرج dans l'ordre. حرقني شوية عوجة هذه. او ما شاء الله خرج فيلم.